السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شرحنا اليوم عن كيفية أنك تأرسل USDT من منصة كوكوين على محفظة تراست واليت. طبعا تراست واليت بإمكانك على الكمبيوتر ما بنقدر نفعلها مثل ما بنعمل محافظ بهاي الطريقة، لأنه بدك تستخدم برنامج لتنزل، فممكن مستقبلا يحلوا الموضوع هذا. بس هي على التليفون تنزل، على الايفون والجلاكسي شوف هاي الانظمه حتى الجوجل بدك تفعل الجوجل. انا بستخدم ميتا ماسك فما بستخدمها، بس مشان انه اخ طلب منا فانا عم اطلب، فعم اعمل فيديو. فيوم بدك بتنزلها على التليفون من الستور، كالعاده الرقم السري والكل بعد ما تاكد رقم سري. بنلوك على موضوع ال 12 كلمه، نحن كنا حكي عن موضوع 12 كلمه انه لازم تنتبه منهم تحفظهم مكان امن. لأن انتبهوا هاي محفظة فيها أموال، يعني أي اختراق عليها، أي اختراق فيها يعني الأموال بتروح منك، فلازم دول الكلمات تكون محافظهم بمكان آمن. ما يكون لا على كمبيوتر ولا على شيء، ورقة جانبية تحطها بتزانك بأي مكان تحت. فبعد ما بتنزل محفظة ما تأخذ، أنا ما عملت مونتاج مزبوط لأن هاي أنا صورت على التليفون. فبتلاحظي يوم أنت بتنزلها تظهر عندك هاي هي، فتدخل عليها بتضغط كلمة السر فبندخل لهون. لاحظي هاي المحفظة هي ما بكون فيها غير 3 عملات ظاهرات. إظهار العملات بيكون بطريقة إنك لازم مثلا تقبض مثل شفت هالخطين تدخل عليهم، فبتلاحظ إنه هون إخفاء أو إظهار العملة. بس تضغط هاي على الزرقاء تكبسها بتظهر عندك العملة، بتصير موجودة على الواجهة. ما بتشيلها تروح. بدك تدور هون على أي عملة مثلا معينة مشان ما تبحث بحث كبير، بإمكانك تضغط هون أي اسم عملة بدك إياها فبتظهر عندك. فهم تظهر عندك تدخل على العملة. فهاي الطريقة مشان بس إنه كيف تبحث وكيف تظهر العملات. هلا بدنا نحكي على اليو اس دي تي، كيف بدنا نوصل اليو اس دي تي للمحفظة. هون لاحظوا عنا في عندنا إرسال وتلقي. أنا إذا بدي أرسل عملة فبضغط على إرسال. وقت بضغط على الإرسال بتطلع عندي هذا العنوان. شايفين هون لصق العنوان اللي بدك ترسل له. أو بتكون إذا كان حدك على الباركود بإمكانك تحطها بتنزل رقم محفظة عندك هون، والأمور سهلة. التلقي مثل ما هضين بتطلع عنه هون رقم المحفظة. هاي رقم المحفظة هلا هاي بتنسخها، بتاخذها بتنقلها على الواتساب، بتنقلها عن طريقة إيميل. بس تعملها أنت نسخ من هون أو مشاركة على الواتساب أو أي إيميل، أو إنك تنسخها تبعتها تنسخها لأي إنسان مثل ما ملاحظين. هاي هي. وعلى التي ار سي، هاي اهم شيء انتبهوا عليها، شركة التي ار سي، ليس تي ار سي. هاي تقريبا يعني اذا يعني شو بدي أقول لك، اذا تتحول 10 دولار او بدك تحول مليون دولار تنحسب عليك فيز اجرة التحويل 1 دولار. يعني هي ارخص شيء الشبكة. فهلا نروح نعمل عملية تحويل. فهون بعد ما نحن نسخنا من محفظة توست والت عنوان اليو اس دي تي، بنجي على محفظتنا هون مثلا وين عندنا بالمون اكونت. اذا كان عندك بالترند اكونت لازم تحولهم للمونت اكونت مشان تقدر تخرجهم من المحفظه. فهاي انه اليو اس دي تي انا موضوع تجريبي، فحطيت 12 دولار. انا عندي منصه ثانيه، منصه تجريبيه، فحطيت هاي 12 دولار 20 سنت مشان احولهم على تراست وين. بنيجي بنضغط على وينزدرو، او بتكون هي السحب باللغه العربيه. هون بنختار. لاحظين هون قال لك تراست واليت، فنحن نفس اللي نسخناها من تراست واليت عنوان اليو اس دي نضغطهم ونحطهم بهالمكان بهالخانه. الخانه اللي بعدها هي النتورك، هي الشبكه اللي بدها تكون على طريقه الارسال. طبعا يو اس دي تي بالمحافظ بيشتغل على هي التي ار سي 20. فالتي ار سي 20 هي تقريبا بقول لك 1 دولار. ان شاء الله تبعت مليون، ان شاء الله تبعت 10 دولار، بياخذ منك 1 دولار او حتى اقل. فنختار تي ار اكس، تي ار سي 20. نضغط كونفورم. فمثل ما اظن نزلت الشبكه عندي. هلا هون عندي الامونت عامل لك انه قديش بدك تبعت، اقل شيء 5 دولارات. فنحن بدنا نبعت كامل. شوفوا هم ملاحظين راح 1 دولار انشال من هاي الفيز 1 دولار.
فبنضغط على ويندرو السحب. عامل لك انت بدك تسحب على العنوان هذا، ايه نقول له اوكي كونفورم تاكيد. اول شغله لا تنسوا هون الموضوع لك الباسورد تبع التريدنج. يعني بدك تفوت على التريدنج بدك تعمل 6 ارقام كلمه سر، فبطلبوه منك هون بهالمكان هذا. فخلينا نكتب كلمه السر. بعد ما نكتبها بنقول له بدي هلا يرسل لنا سنة كود على الايميل، فبنضغط له مشان يبعث لنا على الايميل. طبعا معنا اقل من دقيقة مشان الوقت الامان. فارسلنا هذا الرقم شايفين، حتى اعمل لك بندرو، تعمل له كوبي وبتروح وبننسخه هون. هون نفتح التليفون على منصتنا على جوجل اتوكوتر مشان ناخذ الكود. فبنجي نكتب الكود وبنعطي صبرت. ايوه شايفين، اوكي اعملوا انه اوكي. هيك تمت العملية بنجاح. طبعا هلا بتنتظروا دقيقة دقيقتين 4 دقائق حسب كل منصة، يعني 5 دقائق يعطيك هون، يعطيك انه كومبليت ريكورد، انه تمت التحويل. فبننتظر لحتى يصير التحويل. هاي مثل هاي معلومات شايفين. بتضغط عندك انه انت بعت بوقت كذا الكمية الفيز يعني الاجرة على الشبكة، وهاي رقم المحفظة. هون هاي لحتى تصير هاي خضراء هي بكتب تجي كومبليت، منها كومبليت انه خلص انضغطت من عندك راحت على محفظتك. فكما مثل ما أنا شايفين هلا هون انه الحوالي كومبليتد، يعني إنه خلص وصلت. فلاحظ اللي عندك فوق هاي صورة عن الشاشة عندي بالتليفون. شوف وصلوا ل $11.20 باليو اس دي تي. فهاي هي طريقة التحويل. بس في نقطة لازم دائما تكون تعملوها بالحسبان. أنا يوم بدك أنت تحول من منصة لمنصة، من منصة لمنصة ولد محفظة، دائما انتبهوا لموضوع الشبكات. يعني إذا أنت عندك منصتين أو في منصات تدعم الكي سي سي نفسها لكوين تبع المنصة، فبكون الفيز قليل أقل من دولار، يعني 10 سنت 5، هاي مثلا 10 هون سنت 20 سنت. فدائما انتبهوا لموضوع هاي الشبكات. يعني انت عندك ببيناس كمان، شبكة بيناس بامكانك تحول من عن طريق بيناس من بيناس لبيناس، بيكون اجزاء بسيطة. بس هلا هون شوف لاحظوا انه على بيناس 5، بس في احيانا في عندك تحويلات بتضطر انك تحولها. بس اما بالاجمالا فكل ما بدك تحول بدك تنتبه. لاحظ انت الار سي سي على الاثيريوم 25 ومتفاوت السعر كما حسب ضغط الشبكة. بس في احيانا مشاريع او شيء بدك تدخل عليها فتضطر تدفع الفيز. بس بين المنصات في شغلات دائما متوفرة. اليو اس دي تي دائما خفيف يعني. يعني في حتى منصات بتبعت على 50 سنت مش دولار، وفي منصات 70، تتراوح بينهم هون. بناس طبعا بتاخذ 80 سنت. فبس حبيت انوه على الموضوع هذا. فها هو الشرح. ان شاء الله كمان هنزل شرح على محفظة الميتا ماسك. هي ميتا ماسك افضل محفظة فضاء. ليش؟ لانها بتشتغل على التليفون وعلى كل البرامج وعلى الكمبيوتر، وفيها تعدد الشبكات. فان شاء الله حنزل شرح كيف نعمل محفظة ميتا ماسك مع اضافة الشبكات عليها، بحيث انك تشتغل على عدة شبكات مو بس الاثيريوم. فنتمنى يكون الشرح عجبكم واستفدتوا من هذا الشرح. فلا تنسونا باللايك والشير والتعليق الحلو. واي انسان بده اي استفسار بس يكتب لي بالتعليقات، وانا عن فيديو بدي اشرح له عن شيء ما في اي مشكلة، انا جاهز باي وقت. والله يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.